صيام الدوبامين تقريبا سمعتها بزاف ديال المرات في اليوتيوب وجربت تقاطع وكتحدد الوقت بحال نهار يومين سيمانه حتى لشهر. وهذا هو الخطا اللي كديرو بحال كتقول عقلك كاين واحد التحدي ديال المده كدا وكدا كنحققوا هذا التحدي، وفاش كتفوت ديك المده عقلك تيقول لك صافي حققنا داك التحدي، وهذا هو الخطا. وتعاود ترجع تستهلك الدوبامين. اليوم غادي نهضروا على صيام الدوبامين وغادي نتعمقوا فيه من جميع الزوايا ونعرفوا شنو هو الدوبامين بالتفاصيل الممله. يلا نبداو على بركه الله. الدوبامين هو واحد المادة كيميائية كينتجها جسم الإنسان وكيخدم بجوج أدوار مهمين، هرمون والناقل العصبي، بمعنى أنه كيساعد الخلايا العصبية باش تتواصل مع بعضها، كيأثر بزاف على الدماغ وعلى الجسم كامل. الدوبامين معروف عند بزاف ديال الناس باسم هرمون السعادة، لكن التسمية ماشي دقيقة بزاف. هو الحقيقة ديالو أنك يعطيك حافز ورغبة باش دير أي حاجة وتوصل لهدف معين. مثلا ملي كتفكر في مكافأة أو النجاح أو أي حاجة كتسناك، الدماغ كيزيد يفرز الدوبامين، وهادشي كيدفعك تخدم أكثر باش تحقق الهدف. والدوبامين كيتصنع طبيعيا في المخ وكلياتين انطلاقا من مادة سميتها دوبا، وكاين حتى في النباتات والحيوانات الأخرى. في المخ كاين مسارات عصبية خاصة يعتمدوا على الدوبامين، وهاد المسارات كيلعبوا دور مهم في الدفاع والتركيز والحركة والتعلم. والدوبامين ما كيخدمش غير في المخ، خارج الجهاز العصبي عنده وظائف أخرى مهمة. في الأوعية الدموية كيساعد توسيعها، في الكلياتين كيزيد إخراج البول والصوديوم، في البنكرياس كيقلل إفراز الأنسولين، في الأمعاء كينقص الحركة ديالها وكيحمي الغشاء المخاطي، وفي الجهاز المناعي كيقلل نشاط بعض الخلايا المناعية. ينقص الدوبامين أو وقع خلل في طريق خدمته يمكن تظهر عدة أمراض، مثلا مرض باركنسون كينتج على الموت الخلايا اللي كتفرز الدوبامين، اضطراب نقص الانتباه مع فرط النشاط ADHD كاين يكون مرتبط بانخفاض نشاط الدوبامين، متلازمة التململ الساقين، انفصام اللي كيرتبط أحيانا بزيادة الاضطراب في مستوى الدوبامين. كاين أدوية كتستعمل باش ترفع أو تنقص تأثير الدوبامين حسب المرض، مثلا مرض باركنسون ياخدو ليفودوبو باش الجسم يحول الدوبامين ويعوض النقص. بعض المخدرات مواد مسببة للإدمان كتخلي الدماغ يفرز كميات كبيرة من الدوبامين وكتمنع امتصاصه من جديد، وهادشي كيخلي الإنسان يحس بالمتعة قوية، ولكن مع الوقت كيولي محتاج نفس السلوك أو المادة باش يحس بنفس الإحساس. باختصار الدوبامين ماشي غير هرمون السعادة، بل هو مادة اللي كتخليك تحفز، تركز، تحرك وتبقى عندك الرغبة باش تحقق أهدافك. والتوازن ديالو ضروري بزاف للصحة النفسية والجسدية ديالك. صيام الدوبامين وأنك تبعد مؤقتا الحوايج اللي كتعطيك التحفيز متسارعة بحال وسائل التواصل الاجتماعي، اليوتيوب، ألعاب الإنترنت، موسيقى، أحيانا حتى كثر الأكل أو خروج مع الناس. وهاد الفكرة تشهرت بزاف في 2018، وهدف ماشي أنك توقف إفراز الدوبامين نهائيا، حيت هادشي مستحيل، والدوبامين ضروري باش الجسم والدماغ يخدموا بشكل طبيعي. الهدف الحقيقي هو أنك تنقص من السلوكيات الاندفاعية اللي كتخليك مدمن على المتعة السريعة. مثلا كتشد التليفون غير باش تشوف الساعة، لكن كتلقى راسك بقيتي ساعة كاملة كتقلب في السوشيال ميديا. صيام الدوبامين كيعلمك توقف هاد العادات وترجع تتحكم في راسك. الناس اللي كيدافعوا على هاد الفكره كيقولوا انك تساعدك تزيد التركيز ديالك وتقوي الانضباط الذاتي وتنقص الادمان وتحس بالراحه النفسيه وتولي تستمتع بالحوايج البسيطه. اما المنتقدين كيقولوا بان الانسان مضلل لانك ما كتقدرش تصوم على الدوبامين فعليا، ولكن الفكره نفسها هي ابتعاد عن التكنولوجيا والمحفزات الزائده ممكن تكون مفيده لبعض الناس. بمعنى بسيط، صيام الدوبامين هو انك تعطي دماغك فرصه يرتاح من كثره التحفيز باش ترجع للمتعه الطبيعيه بحال القراءه، الرياضه، العمل والجلوس مع النفس. كتولي عندها قيمه اكبر. مثال بسيط، نهار بلا تيك توك، بلا العاب، بلا اشعارات، بلا استعمال الهاتف غير للضروره، تركيز في القراءه، الرياضه والتامل، النتيجه تحس بتركيز احسن، وضوء اكثر، والتحكم اكبر في الوقت ديالك. إلا لقيت راسك كتعجل الأمور بشكل يومي، في الغالب أن دماغك تعود على التحفيز الزائد، بحال فاش كتشد التليفون ديالك كل دقيقة بلا سبب واضح، ولا كتبغي تهز التليفون باش تدخل انستغرام ولا تيك توك باش تفرج في الريس باش تعطي عقلك واحد الدوبامين، وليتي كتبقى نفس العادة. هنا كتولي عندك الرغبة كثيرة وكتمشي تقصد الفيديوهات الإباحية، حيت هي الأولى كتعطيك دابا واحد الدوبامين كبير. بقيتي تغير في الريزات ولا الموسيقى ولا شي أكلات سريعة ولا شي ميساج مع شي شخص عزيز عليك بزاف، واخا هكا انت باقي موليتيش مدمن، عقلك تعود على كمية كبيرة من الدوبامين ومبقاش كتأثر عليك ديك الكمية الصغيرة، حيت ولات الاشياء العاديه بالنسبه لك ممله وسهله وكتقلبها شي حاجه صعيبه. هادشي علاش خاصك تصوم الدوبامين. الدماغ ديالك كيتأقلم مع اي مستوى من التحفيز اللي كتعطيه اللي بشكل متكرر. ملي كتقضي ساعات في تيك توك او اليوتيوب او الالعاب فيديو او محتوى سريع، تولي متعود على المكافآت الفوريه ومتواصله، والمشكل والانشطه المهمه في الحياه ما كتقدمش نفس النوع من المكافآت. الدراسه كتحتاج الصبر، القراءه كتحتاج التركيز، والرياضه كتحتاج مجهود. بناء مشروع او تعلم مهاره كيحتاج وقت طويل.
بالتالي عقلك يبدا يقارن بين مهمة صعبة ومكافأة سريعة وكيختار السهل ديما. النتيجة النقص في التركيز، زيادة في التسويف، ضعف في الانضباط، فقدان الحافز والشعور ديما بالملل. الهدف مش انك تحرم راسك من اي حاجه كتستمتع بها، ولكنك كتنقص من محفزات زائده اللي كتسرق منك الانتباه والطاقه القدره على التركيز ديالك. الفكره الاساسيه انك ترجع تسيطر لعقلك بدل ما تخليه تابع لكل اشعار، فيديو قصير او رغبه لحظيه. الخطوه الاولى، حد اكبر مصادر التشتت. اول حاجه خاصك دير انك تكون صريح مع راسك. شنو هي اكثر الامور اللي كتستهلك وقتك كتخليك تحس براسك مشتت؟ اللي هي تيك توك، انستغرام، يوتيوب شورتس، الالعاب، المحتوى الاباحي والتصفح العشوائي بلا هدف. هاد المحفزات كلها متصممه باش الانتباه ديالك لاطول مده. كل مره كتستهلكها كيتعود العقل ديالك على المتعه السريعه، كيولي اي نشاط مفيد بحال القراءه او الدراسه يبان ممل وصعيب. الخطوه الثانيه، الحذف او تقليل الاستعمال. من بعد ما كتحدد مصادر التشتت خاصك تبدا تقلل منها بشكل عملي. تمسح التطبيقات اللي ما عندها حتى فايده، ولا توقف الاشعارات اللي كتقطع التركيز ديالك، وتخصص وقتك محدد لاستعمال الهاتف. وما تبقاش تقيس الهاتف خلال اول ساعات من بعد الاستيقاظ، او وضع الهاتف بعيد عليك اثناء العمل او الدراسه. الهدف هنا ماشي منع كامل، ولكن انك تستعمل التكنولوجيا بوعي بدل ما هي كتستعملك. الخطوه الثالثه، تعويض العاده. الا حيدتي العاده السيئه ما عودتيهاش غالبا غترجع ليها، لذلك خاصك تبدل المتعه السريعه بانشطه كتقويك على المده الطويله. القراءه، الرياضه، المشي، الكتابه، التامل. تعلم مهاره جديده في البدايه. الانشطه يمكن تبان ممله، ولكن مع الوقت كيرجع عقلك ويستمتع بالاشياء الطبيعيه والبسيطه. الخطوه الرابعه، الالتزام. اكبر خطا انك تعتبر العمليه مجرد تحدي لاسبوع او شهر. صيام الدوبامين الحقيقي ماشي تجربه مؤقته، بل اسلوب حياه جديد، اسلوب حياه فيه وأكبر العادات، تحكم أقوى في انتباهك، تركيز على راحة نفسية أكبر، إنتاجية أفضل. كل ما قللت من المحفزات الزائدة كل ما رجع عقلك أكثر هدوء، أكثر قدرة على التركيز، أكثر استعدادا للاستمتاع بأشياء اللي فعلا كتفيدك وتطورك. رغم ان الفكره ديال صيام الدوبامين بسيطه، بزاف ديال الناس كيفشلوا انهم كيرتكبوا اخطاء اللي كتخليهم يرجعوا بسرعه للعادات القديمه. الا عرفت الاخطاء وتفاديتيها غادي تكون عندك فرصه اكبر باش تغير حياتك بشكل فعلي. الخطأ الأول هو اعتبار صيام الدوبامين تحدي مؤقت. كاين اللي كيدير التحدي لمدة أسبوع، أسبوعين، أو حتى شهر كامل، وكيظن أنه من بعد هاد المدة كل شيء غادي يتصلح. لكن المشكل هو أنك ملي كيسال التحدي كيرجع نفس العادة القديمة. صيام الدوبامين ماشي مسابقة عندها بداية أو نهاية، بل هو تغيير دائم في طريقة العيش. الهدف هو أنك تبني علاقة صحية مع التكنولوجيا والمتعة، تولي متحكم في عاداتك. الخطأ الثاني، كتقطع أي حاجة دفعة واحدة. بعض الناس كيقرروا يحذفوا جميع التطبيقات، ويوقفوا الألعاب، قطعوا الإنترنت، ويمنعوا على راسهم أي حاجة في يوم واحد. الطريقة كتكون قاسية بزاف وغالبا كتؤدي للملل أو الإحباط، ومن بعد الشخص كيرجع أقوى من قبل. العادة القديمة أفضل، هو التدرج، ما تنقص العادة بشوية بشوية، خلي التغيير بسيط ومستمر. الخطأ الثالث، انتظار النتائج الفورية. كاين اللي كيتوقع أن بعد يومين أو ثلاثة غادي يحس بتركيز خارق، طاقة كبيرة وتحسن واضح في حياته. ولكن الحقيقة أن العقل كيحتاج وقت باش يتأقلم ويرجع التوازن. في البداية تقدر تحس بالملل والتوتر أو الرغبة قوية في الرجوع للعادات القديمة، وهذا طبيعي جدا حيت النتائج الحقيقية كتظهر بعد الاستمرار والصبر. الخطأ الرابع، عدم تعويض الفراغ. إلا حيدتي وسائل الترفيه السريعة وبقيتي بلا بديل غادي تحس بفراغ كبير، وهذا الفراغ غالبا كيخليك ترجع نفس السلوكيات السابقة. لهذا السبب خاصك تعود هاد العادات بأنشطة نافعة بحال القراءة، الرياضة، المشي، الكتابة، وتعلم مهارة جديدة. الفراغ خاص يعمر بشي حاجة مفيدة. الخطأ الخامس، اعتقاد أنك غادي توقف الدوبامين. الدوبامين مادة طبيعية وأساسية في الدماغ وميمكنش توقفها ولا خاصك توقفها. الهدف الحقيقي هو تقليل السلوكيات اللي كتستنزف النظام مكافآت وكتخلي عقلك يطلب متعة سريعة باستمرار. بمعنى آخر أنك ما كتمنعش الدوبامين، بل كتعلم عقلك يستمتع بالأشياء الطبيعية والمفيدة بدل الاعتماد على التحفيز المفرط. هاد السؤال كيسولو بزاف ديال الناس، امتى غادي نحس بالتغيير، امتى غادي يرجع عقلي الطبيعي؟ والجواب هو ان الامر كيختلف من شخص لاخر على حساب شحال ديال الوقت وانت متعود على المحفزات القويه، ولكن في الغالب كاين تطور تدريجي وواضح من الاستمرار. اول ايام غادي تحس بان عقلك بدا كيهدى بشويه بشويه، والاندفاع ديالو كيقل، ما كتبقاش كتشد الهاتف وكتفتح التطبيقات بلا وعي كل دقيقه. بعد اسبوع حتى الاسبوعين التركيز كيبدا يتحسن، كتولي قادر تقرا وتخدم مده اطول بلا ما تشتت بسرعه.
وكتولي تفكر بوضوح. بعد الأسابيع الحوايج البسيطة اللي كانت كتبان مملة بحال القراءة، المشي، الرياضة أو تعلم شي مهارة كتبدا تولي ممتعة من جديد. عقلك كيرجع يستمتع بأشياء طبيعية. بعد أشهر الانضباط الذاتي كيقوى بزاف، وكتولي قادر تتحكم في رغباتك وعاداتك. مكتبقاش تابع أي رغبة لحظية أو محفز سريع. المهم الاستمرارية. متنساش النتائج السريعة بزاف، الدماغ كيحتاج وقت باش يتعود ويرجع للتوازن ديالو. كل نهار كتقلل في هاد المحفزات الزائدة كتعاون عقلك باش يرجع أقوى وأكثر هدوء. إلا طبقت هاد الفكرة مزيان وبقيتي مستمر، غادي تلاحظ بزاف ديال التغييرات الإيجابية في حياتك، ماشي بين نهار وليل، ولكن مع الوقت غادي تحس بأن عقلك ولا هادئ وتركيزك ولا أقوى وتحكمك في راسك كبر بزاف. غادي تولي قادر تركز في القراية ولا الخدمة مدة طويلة بلا ما تبقى كل مرة كتشد الهاتف ولا كتقلب على شي حاجة اللي غتلهى بها. غادي تعرف فين كيدوز وقتك وما غاديش تضيع ساعات طويلة في تيك توك والانستغرام ولا يوتيوب شورتس بلا ما تحس. الحوايج اللي كنتي ديما كتأجلها غادي تولي أسهل باش تبدا فيها وتكمل. عقلك غادي يولي هادئ، والتوتر القلق الناتج عن كثرة المحفزات غادي ينقص. بدل ما يبقى ذهنك مشتت وعيان، غادي تحس براسك مركز وعندك طاقة ذهنية أكبر، وتولي كتستمتع بالحوايج البسيطة بحال القراءة، المشي، الرياضة أو الجلوس مع العائلة أو حتى مع راسك. غادي ترجعوا ممتعين كما كان من قبل. الانتاجية ديالك غادي تتحسن وغادي تقدر تنجز مهامك بسرعة وتركيز أكبر. ملي كتولي قادر تتحكم في عاداتك ورغباتك كتحس بقوة داخلية وكتكبر الثقة ديالك في راسك بشكل طبيعي. زي الدوبامين كيعلمك كيفاش ترجع متحكم في عقلك باش ولا كيتحكم فيك. المشكل ماشي في التليفون، ماشي في التيك توك، ماشي في الانستغرام، وماشي في اليوتيوب بحد ذاته. هادي غير ادوات، غير وسائل تقدر تستعملها في اشياء مفيده ولا اشياء اللي غتضيع فيها وقتك. المشكل الحقيقي هو ملي كتخلي المتعه السريعه تتحكم في قراراتك اليوميه. كتقول غير غادي نشوف فيديو واحد وكتلقى راسك ضيعتي ساعة ولا جوج، ولا كتقول غادي نرتاح 5 دقايق وكتلقى النهار كامل داز بلا ما درتي حتى حاجة مهمة. ومع الوقت كتولي تختار شي حاجة سهلة ديما، فيديو قصير بدل القراءة، تصفح بدل العمل، الراحة بدل الإنجاز، المتعة اللحظية بدل أهداف كبيرة. وهنا كيبدا الانسان يضيع وقته وطاقته حتى الثقه ديالو في راسو. الا ما تعلمتيش ترفض محفزات سهله غادي تلقى راسك تضيع ساعات من عمرك في حوايج ما كتزيدك بوالو، ما كتقربكش من الاهداف ديالك. النجاح ما كيتبناش بالحماس المؤقت، ولكن بالقدره على انك تقول لا للدوبامين الزائد. صيام الدوبامين ماشي حرمان من الحياه، وماشي تحدي كدير الاسبوع من بعد كترجع نفس العادات، وماشي هو وصفه سحريه اللي غادي تبدل حياتك بالليل ونهار. هو ببساطه طريقه باش ترجع السيطره على الانتباه ديالك، الوقت ديالك وحياتك كامله. الدوبامين ماشي عدوك، بالعكس هو نظام طبيعي في دماغك يحفزك باش تتحرك، تتعلم وتحقق اهدافك. ولكن ملي كتغرق في المحفزات السريعه بحال تيك توك، انستغرام، العاب، اشعارات متواصله كتقطع تركيزك. استمتع بالحوايج اللي فعلا غادي تنفعك. الا بغيتي ترجع التركيز ديالك، تزيد الانتاجيه ديالك، تنقص التسويف، تحس بالراحه النفسيه اكبر وتولي اكثر تحكم في راسك، خاصك تقلل من كل حاجه كتسرق الانتباه ديالك بلا فايده. وفي الاخير الشخص اللي كيتحكم في الانتباه ديالو هو نفس الشخص اللي كيتحكم في مستقبله. الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير لايك الفيديو وتشترك في القناه لحظه التفكير باش يوصلك كل جديد. الى الفيديو القادم ان شاء الله.